سلام البنات، هاوليك روحوا هنا معايا. روحوا تشوفوا les modèles البنات. المحل اللي درتكم لي هذيك النهار وبزاف بزاف قلتوا لي عليه وين جاي، دوك نزيد نعاود نصوره لكم. او جاب les modèles جدد. هاوليك بني له برك، ما تقدر ترفد لي غير واحد برك. هذيك تاع ال simple ولا كاين هذا الموديل هذا فيه les tailles ياك. شحال ال prix تاعو هذا؟ 270. هاهم ليك البنات les couleurs لي فيه، ها لي فيه ال vert، فيه ال bleu، فيه الباج. وثاني les modèles ثاني لي ستو دخلوا. كاين هذا البنات، شوفوا هذا شحال شباب، simple بزاف. شحال دار هذا؟ هذا قال لكم 220. كاين هذا البنات راكم شايفينه بزاف هذا le modèle، déjà صورته الخطرة اللي فاتت. هذا شحال هذا راهو؟ 220. شوفوا هذا شباب، شوفوا هاوليك هذا شحال؟ 200 وهذا 220. كاين هذا le modèle ثاني هاوليك، شوفوا les manches تاعو كيف كيف كامل يجوا هكذا عرض. فيه هنا هاد les boutons هذا هادوما، هاوليك شوف شي يجوا هنايا. كاين هاد le modèle هاوليك في المانكا، هذا في ال vert. هاد le modèle شحال دار؟ هذاك 220. كاين هذا راكم شايفينه بزاف هاد الموديل هذا شحال؟ 200 و هذا 200. هذا 200. هذا بلي حتى les tailles تاعو هدايا، هذا c'est standard. standard تلبس تميزو عارف. شوفوا هذا ثاني هذا الموديل هذاك هاوليك. هنا البنات عاود جيت باش ندير جولة parce que بزاف سقسيتوني، كتبتوا لي بزاف وين جاي المحل. هاوليك ثاني عنده هاد les kimonos هادوما. هذا ثاني فيه les couleurs. هذا لا معليش تجيبوا لي غير من نشوفوا تعيش. هاوليك شوفوا ثاني هاد الموديل هذا شباب 220. فيه هاد les couleurs هادوما، في لي هادوما هام لك راهم قال لكم راهم 150. هاد les kimonos كاملة راهم 150. هاد الكيمونو هاوليك. وهذا شحال راهو؟ 190. وهذاك ال noir اللي شفتو دوكا هكذا من فيه تفيره واقيلا. نقص شوية. هاوليك شحال هذا؟ 250. هاوليك شوفوا البنات هاوليك المحل وين جاي. شوفوا هاوليك سوق الفلاح. هنا سمحوا لي البنات مع الخدمة. هايلك هاي الدخلة منا هكذا الدخلة. هايلك قولوا برك سوق الفلاح وتلقاو من فوق تريولي بازيطه سوق الفلاح. هاوليك المحل، هاوليك البنات. هاملي كاين هنايا هذا المحل وكاين اللي هيك. 0540. اسمح لي برك البنات هاوليك ال numéro ديالو 0540 28 74 26. عاودوا بالدقيقة. 0540 28 74 26. 74 26. en cas البنات لحقتوا لهنا وما عرفتوش المحل ولا عيطوا له برك، راكو عند خوكم هو راح يقول لكم راهو المحل ويزيد يساعدكم. قال لي ولا ان شاء الله يجوا من عندك راح ندير لهم prix يخرجوا كامل فرحانين هكذا. البنات ما تنساونيش j'aime و commentaire، وفي فيديو قادم ان شاء الله. سلام.